مرحبا متابعينا، كيفكم؟ رجعنا لكم فيديو جديد، vlog جديد. رايحين على مكان بأبو ظبي كتير حلو. تعرفوا وين؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. لا يوسف كتير مبسوط، راح يتسحلط على الشهريطة البيربول. هون ماما رجعت صورت يوسف وهو عم يطلع على الشحليطة. هلا أنا بروح على الترامبولين. هون هلا وهلا راح يتشحلط على الشحليطة الحمراء. يوسف كان كتير مبسوط يلعب بالسحلوطات. هلا أنا طلعت على الترامبولين وكان كتير حلو. هلا تعرفت هون على أصدقاء كتير جداد حلوين. بتحبوا التمبولين اكتبوا لنا، وبتحبوا يصير عندكم أصدقاء جداد اكتبوا لنا بالتعليقات. هلا طلعت يوسف مع التمبولين بس ما عرف ينط. هلا طلعت على الترامبولين بس يوسف نو معي، ما كان عارف كيف يطلع. يوسف هون عم يلعب بالمراجيح، بده هلا بيروح على مرجيحة تانية. هون يوسف عم يمرجح على هاي المرجوحة وأنا إجيت ساعدته. هلا إجيت ساعدته، شوفوني. بعدين يوسف كتير حلوة هاي. ليش صار ليش وطن وطن أحلى واحد بالكون، وطن وطن أحلى واحد بالكون، وطن وطن أحلى واحد بالكون. عيني وصل وصل أحلى واحد بالكون، وصل وصل. هون خلصنا اللعب، رحنا على عيد الميلاد. أي لعبة عجبتكم اكتبوا لنا بالتعليقات، اعملوا like و share و subscribe.